الكلمة الآن للدكتور خالد شخير، فليتفضل مشكورا ماجورا. قبل الله هلالي فلاح الصواب ومطولي لي الميكروفون. تبت محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أود أن أتقدم بالشكر الجزيل لحركة حسم على إقامة هذه الفعالية تضامنا مع أخواننا المعتقلين وشباب حسم. جهودهم مشكورة، طيلة الأيام السابقة كانوا متواجدين في اعتصام تجاوز الشهر في حديقة العدل، والشكر كذلك موصول لأحرار وحرار الكويت الذين يتواجدون باستمرار في حديقة العدل لتوصيل اعتراضهم على ما تمارسه السلطة من ملاحقة المغردين. أنا حقيقة لا أريد أن أطيل، ولكن معي رسالتين. الرسالة الأولى للنيابة والقضاء. ما تقوم به النيابة تجاوز الحدود. عندما يخرج النائب العام ويقول لن نجامل الحكومة بعد هذه المرة، إجراءات كثيرة، وأنا هذا الكلام قلته في الوكيل النيابة عندما استدعاني في إحدى القضايا، قلت ما يجوز اللي قاعد يصير. لما كل يوم توجهون قضية بتهمة أنك أنت مشارك مسيرة، أنا حضر، ما عندي مشكلة، نعم شاركنا بجميع المسيرات، ولكن أن تكون التهمة المشاركة بمسيرة وضرب قوات الداخلية وتعطيل السير وعدم الامتثال، وهذا الكلام ما هو صحيح. وطلبت من النائب العام أو من وكيل النيابة أن يجب النظر في جدية البلاغ المقدم من وزارة الداخلية. لا يعقل أن يتم تقديم شكوى على الأخوات الفاضلات سواء إدريس أو الأخت الأخرى أنهم تطاولوا على رجال الداخلية. هذا أمر مهم، يعني يفترض أن النيابة العامة لا تستدعي جميع من تم توجيه له تهمة من النيابة، لأن هذا الكلام ما هو صحيح. الأمر الآخر للقضاء، وأنا أوصل رسالة للقضاة. يفترض دائما تسمعون عبارة الكل يقولها، سواء المؤيدين للحراك أو المعارضين للحراك، دائما يقولون يجب تحصين القضاء، يجب إصدار قوانين استقلالية القضاء. الناس ما قالت هذا الكلام من عبط، فأنا أتمنى أن يكون هناك إصلاح ذاتي من قبل القضاة. حنا نعلم وكان واضح للعيان قضية الأخوة الأبطال النواب الطاحوس والداهوم الصواب، وفي قضية مماثلة لراشد العنزي محكمة الاستئناف تخلي سبيل النواب الثلاثة بعد ما حدث في ندوة الصواب، وفي المقابل راشد العنزي المتهم بنفس القضية يتم استمرار حجزه. لذلك رسالتنا للقضاء وللنيابة، يجب أن يكون هناك إصلاح ذاتي. الإصلاح القوانين قادم لا محالة في المجالس القادمة، لكن يفترض أن يكون لديهم إصلاح ذاتي. الرسالة الأخيرة أو الثانية، حنا اليوم ندور في حلقة مفرغة، والسبب أننا لم نعمل بالمادة 174 175 التي نصت على تعديل الدستور بعد مضي 5 سنوات على تطبيقه. ونقولها بصراحة وبعلى الصوت، مشكلة دستورنا اللي هو قرر أنه يجب النظر بعد 5 سنوات والنظر في مثالب هذا الدستور. حنا عندنا مثلبين في هذا الدستور. المثلب الأول إعطاء رئيس الدولة صلاحيات واسعة، وهذا الأمر لازم يتعدل. ما يجوز أن نعطي رئيس الدولة صلاحيات واسعة في الدستور ونقول نحن السيادة للأمة. قضية حل مجلس الأمة، قضية اختيار رئيس الوزراء، هذه الأمور يجب أن يتم تعديل الدستور ويعطى
وتفعل المادة السادسة. نعم الأمة مصدر السلطات، لا تكون هذه بيد رئيس الدولة. وعلى سبيل المثال المادة 2 من قانون تنظيم القضاء لما يتكلم عن أنه لا يجوز للقضاء النظر في أمور السيادة. وأنا أتحدى رئيس الوزراء، ويمكن هو يسمعنا الحين قاعد بالمطعم، إنه يعرف شنو معنى السيادة وشنو الأمور المختصة في السيادة، وأتحدى حتى وزراء. نظرية السيادة مأخوذة من القانون الفرنسي، إن إحنا أصلا دستورنا مأخوذ من الدستور الفرنسي. نظرية السيادة تحدثت عن 3 أمور واضحة. لما نتكلم إن نقول هذا أمر سيادي، حتى فيما يخص موضوع البدون تجنيسهم، يقول لك هذه الجنسية حق سيادي للدولة. مو صحيح. لما نقول حق سيادي للدولة، منو الدولة؟ من يقصدون لما يقولون حق سيادي للدولة؟ الدولة منو؟ رئيس الدولة أو السلطة التنفيذية أو السلطة التشريعية أو السلطة القضائية؟ وهذا كلام مبهم وعام. حتى المادة الثانية من قانون تنظيم القضاء هذه مادة غير صحيحة وغير دستورية. لكن لما يتكلمون يقولون إن هذه قوانين للسيادة ولا يجوز للقضاء النظر في أمور السيادة. أمور السيادة نص عليها الدستور الفرنسي وهي 3. الأول يتعلق في إعلان الحرب وإعلان السلم. الأمر الآخر يتعلق في قطع العلاقات وإعادة العلاقات. الأمر الثالث يتعلق في العلاقة بين السلطتين التشريعية والتنفيذية، مثل الاستجوابات ومثل حل المجلس. هذه الأمور ال3 هذه أمور السيادة. غير ذلك ما هو صحيح أن نتكلم ونعطي صلاحيات مطلقة. هذا الأمر الأول، قضية إعطاء رئيس الدولة صلاحيات مطلقة، أنا أعتقد أنه هو السبب في معظم مشاكلنا. الأمر الآخر، المادة السادسة من الدستور تحدثت أن النظام في الكويت ديمقراطي السيادة فيه للأمة. وفي المذكرة التفسيرية تحدثت هذه المادة أن الكويت نظام ديمقراطي ولكن مزيج بين النظام البرلماني والنظام الرئاسي. وهذه مشكلة مشاكلنا، إن حنا الحين لا حنا نظام برلماني ولا حنا نظام رئاسي. لذلك الحل لهذه المشكلة أن نطبق الحكومة المنتخبة، أن يكون هناك حكومة منتخبة. وهذا الاستحقاق القادم. إن حنا اليوم إن شاء الله، حنا اليوم إذا أردنا إصلاح الدولة، إذا أردنا إن ما نعطي كلام للشعب كلام استهلاكي أو نرفع شعارات بس لمجرد رفع هذه الشعارات، إذا أردنا إصلاح سياسي يجب أن نتحدث عن الحكومة المنتخبة التي أصبحت واقع لا محالة له. الناس تسأل لما تطرحون حكومة منتخبة اليوم شلون راح تطبقون الحكومة المنتخبة؟ والكلام بعد نرد عليه وفق الدستور. طريق تطبيق الحكومة المنتخبة طريقين لا ثالث لهم. الطريق الأول يكون عن طريق مجلس الأمة، أن يقوم بتعديل الدستور، وإذا الأمير رد هذا التعديل وفقا لصلاحياته الدستورية كان لمجلس الأمة وفقا لصلاحياته الدستورية أن لا يتعامل مع أي رئيس وزراء غير منتخب. الأمر الثاني اللي هو الإرادة الشعبية. معظم المكتسبات الشعبية اللي حققها الشعب ترى من خلال الإرادة الشعبية، ما هو من خلال البرلمان. البعض يحاول أن يصور أن الديمقراطية هي برلمان. لا، مو صحيح. البرلمان جزء من الديمقراطية. لذلك أنا على ثقة أنه بإرادة الله سبحانه وتعالى وإرادة الشعب الكويتي اللي صار هذا الشعار يرفع الجميع عن قناعة. يمكن البعض طرح في فترات سابقة، ولكن أعتقد أن هذا الوقت المناسب أن نطالب بحكومة منتخبة في هذا الوقت. وفي الختام أسأل الله أن يحفظ الكويت وشعبها من كل مكروه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.